متابعينا الكرام، السلام عليكم. أعلنت هيئة الأنواء الجوية حالة الطقس في عموم البلاد للأيام المقبلة، ويكون الطقس ليوم الثلاثاء في المنطقة الوسطى طقس صحو وغائم جزئي في بعض الأماكن مع فرصة لتساقط زخات مطر متفرقة تكون رعدية أحيانا. لا تغير في درجات الحرارة. الرياح جنوبية شرقية تتحول إلى شمالية غربية خفيفة إلى معتدلة السرعة من 10 إلى 20 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما في المنطقة الشمالية طقس غائم جزئي مع فرصة لتساقط زخات مطر خفيفة ومتفرقة يتحول بعد الظهيرة إلى صحو. درجات الحرارة ترتفع بضع درجات. الرياح متغيرة الاتجاه خفيفة السرعة من 5 إلى 10 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما في المنطقة الجنوبية طقس صحو مع قطع من الغيوم. لا تغيير في درجات الحرارة. الرياح متغيرة الاتجاه خفيفة السرعة من 5 إلى 10 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما طقس يوم الأربعاء في المنطقة الوسطى طقس غائم جزئي مع فرصة لتساقط زخات مطر خفيفة ومتفرقة صباحا، ثم يتحسن تدريجيا. لا تغيير في درجات الحرارة. الرياح شمالية غربية خفيفة إلى معتدلة السرعة من 10 إلى 20 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما المنطقة الشمالية طقس صحو يتحول تدريجيا إلى غائم جزئي في أقسامها الغربية مع فرصة لتساقط زخات مطر خفيفة فيها، ولا تغيير في درجات الحرارة. الرياح متغيرة الاتجاه خفيفة السرعة من 5 إلى 10 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما في المنطقة الجنوبية طقس صحو مع قطع من الغيوم. لا تغيير في درجات الحرارة. الرياح شمالية غربية خفيفة إلى معتدلة السرعة من 10 إلى 20 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما طقس يوم الخميس المقبل في المنطقة الوسطى طقس غائم جزئي مع تساقط زخات مطر خفيفة ومتفرقة. درجات الحرارة ترتفع بضع درجات. الرياح متغيرة الاتجاه خفيفة السرعة من 5 إلى 10 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما المنطقة الشمالية طقس غائم جزئي وأحيانا غائم مع تساقط زخات مطر خفيفة ومتفرقة تكون رعدية أحيانا، ولا تغيير في درجات الحرارة. الرياح جنوبية شرقية خفيفة إلى معتدلة السرعة من 10 إلى 20 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. أما المنطقة الجنوبية طقس صحو مع قطع من الغيوم. درجات الحرارة ترتفع قليلا. الرياح شمالية غربية خفيفة إلى معتدلة السرعة من 10 إلى 20 كيلومتر في الساعة، مدى الرؤية من 8 إلى 10 كيلومتر. إلى هنا متابعينا الكرام ينتهي الفيديو لهذا اليوم. لا تنسون الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة عن طريق زر الاشتراك الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل جرس الإشعارات ليصل لكم إشعار عند نشر فيديو جديد أو الإجابة على تعليقاتكم. تحياتنا لكم.